سلام كمي تصنحو كبرات تخطاتلتنا زي حمورا ميديا ايون نزي ساعة زحرنا يوم حدش زيناتات حيزنا مسئنا لنا حدش تزخونكم سابسكرايب مقبراي ترسعو شير لايك بمقبار وانك تتوابعنا بخبرنا عدمكم بزعبا زتقاتلو حيلتات مكلخال تقراي زرزر كنسمعكم ينام عبرايا اللاماطا بزتفز امامت قعات درون زرزر حيزنا مسئنا لنا شرارينا معراب تقراي توساخي معبال لنا صمدو حجوان يقصل كام زلوتا قليس عالم كبراتنا نايزي امونا يكالوتن بركزبال معبالتاتن كنكافلكم ينا خطكتاتلنا بخبرنا عدمكم عبدو تقراي بزتفز امامت قعات درون بلعلي حيلتات تقراي قدعات كام زبصحة قليس كابو غطيلة دما بشرارينا زتبقى متقعتات عبدو تقراي ون متقعتا كام زتفز امتا قليس عالم اتي بوقعو ميدياتات ايتيبيان زي ترقاقز احابريتا كام زحبرا عبرايا اللامات متقعت درون كفز امن طلابت متقعت درون بزعواز ورد عنوات بمنجست ايتيبيا خونم بمنجست خلال تقراي زتوهابا مقلت يلن اتمتقعتين قبل على ات خباب زنبرات ارمي 26 كام زتفصما زتغلص خوينو ناي فيدرال حيلتات تمتقعته كام زفصمو تغليص علم ناي بلصقنا حيلتات بوغانام ات يابالامات ازعرد حيل انصار سراويت ايتيوبيا اب مبغاس انتلو متقعته كام زتوسدلو انت غلص اكو تزتوسد سقمتي كاب ملس سقمتي كم زرأيو أفليتام كاب كتما سمرا ناب شخات سابيلان زمرحا دروعات مخاين كم زلوا زغلص اوتو منجتات مقرراب كوينات اب بزح كبابتات كم زلو حبيرم اللوم اتي مقرراب كوينات ناب زسفح خوينات زملاخت كم زخونه تغليص اللوم كاب مقاله زترخب حبريتا كم زحبرو ابالامات زتفصمه متقعت درونا بلعل بيت تمهرت زتفصمه مخانا بلعل سب النبرتن قدات كم زبصحون غليصم اللوم ابت تمرت بيت ابلع زنبرو حيلتات تግራይ ዝተፈጸመ ድሮን ሰለስተ حيلتات تግራይ ከም ዝሞተን ልዕሊ 9 ዝኾኑ ድማ ከም ዝቆሰሉን ቢቢሲ ምንጭታት ሓቢሮም ላይ ክብል ገሊጹ ኣላ ቢቢሲ ካብ ወተሃደራዊ ኣዘስቲ ቤት ጽሕፈት ዞባን ዝረኸቡ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ብሰኔ ንጉሆ ሰዓት 2 ፈረቓን ኣብ ጣብያ መረዋ ኣብ ክልተ ከባቢታት ኣብ ልዕሊ 26 መጥቃዕቲ ድሮን ከም ዝተፈጸመ ይገልጽ زاگید گن کاب منگست ایتیوپیا یخون کاب منگست تگرای بزعبات متقعت زتوهاب مجلس اقوان تزیحلوه بی بی سی گن کاب توم سبیلاتن و تهدراتن زرخب حبریتابت متقعت سلست آوالات حیلتات مکلخال تگرای ودیاون کم زموتون شوعت آوالات دمانا بحکمنا کم زتل آخونی گلنز اتوم منجتات كم زحبر واتوم قد ازبصحهم حيلتات مكلخال تግራይ اتحكمنا زرخبل زلو هوسبيتال كاب مزراب كم زتقطبو بيبيسي زغلص خوينو بت زترخب حبريتا مسرات ات زتفصم متقعات درون كلته غزي حيلتات مكلخال تግራይ ابزنبرلو مروا كال اي بركه بيت تمهرتي اتسال سايد ما بحده حوز روبا كم زخنا مفلات تخايلالم حدا شمو كجلق زيدلي حيل مكلخال تግራይ زخانه اوت متقعت ياب كال اي بركبيت تمهرت ايتفصيمو كرمت سلا زخانه تمهرت سلا زي الارمي 26 ابو يوم نيرم بمبال اتوم غدايات ابالات سراويت تግራይ كم زخانو ارغاغيص علم بتمتقعت خندي كم زموتو بتخكل كم زي تفلط ازغلصت منچي كاب بحر دار حنت درون نغوت العيلا كم زخدت فليطنا كيزارات بغطت ايا دبديبا 4 غزيه دبديبا كبل غليصم اتو تهدراو منچ كم زحبرم حانتي اكانت زعينتا درون تركي 12 بومب زعينا كم زقادتن 4 بومب كم زدبدبتن غليصو علام بمقصال دما وصيتاوي بزبل گمگام كالئيت درون كاب بحر دار تلعيلا دبداب كم زكايدتن سارسيت دما بينغلونغ زعينتا درون تشاينا كاب دبر زيت بشوفت تلعيلا دبداب كم زفصمت بيبيسي صبصيبم ام حدار وردا رايا لامات اب زحبو مغلص گن ازن درونات اب لعل سلامويان سبات قدات كم زبصحا زغلص خوينو اتا درون اب لعل سلامويان سبات قدات كم زبصحتن حدا اب بيت تمرت خال اي دما نبرتي اب ماي زقدحلو ايام متقعت فصيما بزحات دما كم زقصلون حدا دما ودياون كم زموتن كبل ገሊጹ አለም ኣብ ልዕሊ ሓይልታት ምክልኻል ትግራይ መጥቃዕተ ከም ዘይተፈጸመ ገሊጾም እታ ድሮን 3 ግዜ መጥቃዕተ ከም ዝፈጸመት ገሊጹ አለም ክልተ ግዜ ኣብ ካልኣይ ቤት ትምህርቲ መረዋ ሓደ ግዜ ድማ ኣብ ዋሕዚ ሩባ መጥቃዕተ ፈጺማ ከበል እታ ኣመሓዳረ ገሊጹ አለም
ኣብ ግንባር ሸራሪና ሰራዊት ትግራይ ዝመከተሉ መንገዲ ዝተወሃሃደ ወተሃደራዊ አካይዳን ንዓመታት እቲ ብጥንቃቐ ሞራሉ እንዳተሃነፀ ዝጸንሐ ሓይሊ ፌደራል ዘርዓደ ከቢድ ስነ ልቦና ድንጋጸ ዝፈጠረ ምዃኑ እውን ጸብጻባት ወተሃደራዊ ዜናታት ዘሕዛ ዓለም ለኸ ማዕኸናት ዜና ዝጸብጻቦ እየን። ማርቲን ፕሎት እውን ነዚ እዩ ዝወዝዕም በዚ ኩናት ሸራሪና ብዓይኒ መንግስቲ ደገፍቲ መንግስቲ ድማ ብዕሊ ጎጉ ስትራቴጂካዊ ዓላማ ብዕሊ ሓፂር ዕድመ እዩ እናበሉ ከፀውዕዎ ጀሚሮም። እዚ ዝኾነ ይኹን ፖለቲካዊ አካይዳ ዓለም ለኸ ጸብጻባት ከም ዘመስከርዎ ይገልጽ። ኩናት ሸራሪና መንግስቲ ኣዝዩ ዝምክሕሊ ወተሃደራዊ ኩነታት ኣባይታ ምስ ዝወዓሎ ዘይሳነ ምዃኑ ዘርአየ እዩ። ሕጂ እውን እንተኾነ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ከምቲ ንምልከቶ ዘለና ተማሪኾም ተጨፍጪፎምን ሃሊቖምን ክበሃል እንተሎ ፌደራል መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ዝተጨፍጨፈን ዝተማረኸን ንዝተማረኸ ብሚድያ ምርኣይ ፀገም የብሉን። ፌደራል መንግስቲ እቶም ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ተማሪኾም ዝተባሃሉ ኣዝዮም ውሕዳት ሰራዊት ከም እንምልከቶም ዋላ ንሱ ሓቂ ይንበሎሞ ከምቲ ዝበሃል ዘሎ ከምቲ ገዚፍ ተተሓይዞ ተኸቢቡ ተወሪሩ ተጨፍጭፎ ዝበሃል ከም ዝነበረ ንሱ ክቐርብ ምኽኣለ ክብል ማርቲን ፕሎት ገሊጹ ኣላ። ጾምዳ ሕጂ እውን ይቕጽል ከም ዘሎ ተገሊጹ ኣላ። ነቲ ኣብ መንጎ ኤርትራን ትግራይን ክካየድ ዝጸንሐ ብሓባር ናይ ምስራሕ ንጥፈታት ምዕባይ ናብ ኬና ከም ዝኸደ ምንጭታት ገሊጾም። ኣብ መንጎ ሓይልታት ትግራይን ኤርትራን ሰራዊት ሱዳን ሽርክና ከም ዘሎን ሓበራዊ ሓይሊ ናይተን ሃገራት ኣንጻር ናይ ብልጽግና ወገናት ክዓጥቕ ከም ዝኽእል ተገሊጹ ኣላ። ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ነመስግን።